بص والله ما تفرجت الجولة تاعو. على بالي كنت في الدوش oui والله لا دخلت دوش parce que كنت جاي، بصح حضرت معاه في القاست كي بغات تبدا الجولة هي رحت دوشت. معليش خويا العزيز، معليش. ال admin هو اللي هبطهم همالي، والله ماني انا. إيه ال admin. أخويا، الله يرضى. طلعوا مالي ذوك الجماعه، ال admin هبطهم، اقسم بالله كوني ما هبطهم. يزوم. وخليهم، اقسم بالله ما عنديش مشكل. عمي دودو. أنا نقول الحاجة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله. هذا شوية. ربي حمزة. يحفظكم خاوتي. حمزة. الله يعزك العزيز اخويا الحاج. حمزة، توحشتك حمزة. الله يسلمك، توحشك الخير ان شاء الله يا حجوج. هم مالو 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 هذا؟ لا لا، normal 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 الحاجه، انا ما على باليش بالصوالح، normal، l'essentiel ما طيحش هكا ولا فاهم بالحالة شوية هذه تاع تشكل. normal سيدي، هضر وخلاص، normal. مالو مالو حمزة، مالهم والله لا طلعت في جالهم حمزة، مالهم لاعبين. السلام عليكم. مالهم. ها الحاج، ها الحاج، ها الحاج، ها اسمح لي الله يرحم الوالد، ها الحاج، ها اسمح لي دقيقة الله يرحم لا لا. الوالد. لا يلعبوا يتصنعوا حمزة، عجل عليهم حمزة، والله لا طلعت في جالهم ضروك. normal الحاج، انا اشتفوت الحاج في مارساي، اشتفوت الناس كي من هكا وشتا صوالح وشتا إيه. ال gestes هذو، يا حسرة يا حسرة. حمزة، حمزة هارب عليهم، حمزة، حمزة هارب عليهم، والله ما يغبنها وساوي مع الناس، ساوي كاع ال monde، كاع ال monde كاع يبغي حمزة. رامي الحاج، رامي الحاج، رامي الحاج، خوتي السلام عليكم. السلام. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ اخويا العزيز. امين. عمي حمزة، عمي حمزة. تقول لك شو يقول لك يا واحد كلمة، والله العظيم قلتها لابراهيم بليك وقلتها لهشام الله يرحمه، تخلي نرقدوا. والله درك والله لا لا اللي النوم. والله العظيم تخلي نرقدوا، لا حب شي بريدة الصباح لا خدموا هذاك ما نسيبو كاع، كي نديرو لا نتفرجوا ولا والله لا كاع نرقدوا كيف كيف، والله لا ولا كاع كيف. نوضوا الصباح. اخوتي سمحوا لي، انا والله ما نعرف واحد فيكم، نعرف غير الحاج دودو وحمزة، à part هادو زوج والله ما نعرف واحد. كيما يقول لك تاعنا، كيما يقول لك تاعنا بالحرام ما نعرف واحد فيكم. احنا العالميين. وانا نسكن في وهران صاحبي، نسكن في وهران وعندي 43 عام، كيما يقول لك تاعنا بالحرام ما نعرف واحد فيكم، نعرف غير حمزة والحاج دودو. ايه ايه، عاودي عاودي. حمزة. الله يموتوا علينا، والله لا يموتوا علينا. خلينا نرقد حمزة. زعامة زعامة. الريح. كاع 150 ولاية، والله لا كاع زعامة. والله الحاج دودو نهضر مع حمزة، خلي حمزة يوصل على ال message. حمزة خلي راح نرقدوا اخويا. يا حمزة. اطفي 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 اطفي، خلينا نرقدوا اخويا. لا لا خليكم. انا نقول لك في وهران، نسكن في قلب وهران، طاشا في قلب وهران، قلب وهران، قلب وهران. زعامة les hommes يعرفونا، والله لا يعرفونا، ناس وهران يبغونا ويموتوا. اصلي مشلف جدي. مشلف. احنا نبغوا نقصروا، احنا نبغوا نقصروا ونطلعوا مع الناس، نقصروا ونضحكوا. وبويا من غير نكوته demandé من الصغالين، شنزيدك؟ الله يبارك، خيار الناس خويا، خيار. الله يبارك، الله يبارك. عندنا 91 عام، شنزيدك يا حمزة؟ خلينا نرقدوا اخويا. مازالت البركة، مازالت، ربي يطول في عمرك وربي يهنيك. الله يعطيكم الخير والله يحفظكم و ça fait plaisir زعما حمزة ملي طلعت مع خويا، والله العظيم ça fait plaisir زعما c'est un grand plaisir كاع، والله لا grand plaisir كاع. والله انت خونا، والله حنا الناس والله العظيم. والله لا كاع نطلعوا. الله يبارك، زعما انسان زين ويهضر غاية ويقصر غاية، وهذاك اللي قالوا صاي، كما قال لك هضر ماشي يهضر وصاي، هذا ما كان. كل واحد يهضر ماشي يهضر. السلام عليكم. على بالي انني وعليكم السلام. والله حمزة هضر باش يهضر وصاي، انسان يهضر باش يهضر، كل واحد يهضر باش يهضر. هضروا بالواحد، لا تبغوا ربي هضروا بالواحد. كنتي تسمعوا بخير حمزة، الله يحفظك بخير، وماذا بك ما طفي مادامك جالس، مادام قاعد معك. الله يحفظك العزيز. الله يعطيك الخير خوتي، الله يحفظك الحاج دودو، الله يعطيك الخير ان شاء الله تتاني. ربي يشدلك في الوالدين. والله يحفظكم. الحاج الحاج ليه؟ قلت لك الحاج مات، بقات لي غير الحاجة اللي شدنا في عمرها صاي. الله يشدلك فيها، الله يشدلك فيها. الوالدين ان شاء الله، كاع الوالدين ان شاء الله يشد لنا فيهم ان شاء الله. اللهم امين حبيبي، ربي ان شاء الله. والله يردينا منهم ان شاء الله، والله الله يردينا منهم. امين ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. والله يعطيك الخير خويا حمزة. الله يحفظك، الله يسترك، تحياتي. وما ديش كاع الهضرة حمزة، اللي باغي يهضر يهضر. non non. الناس قاعدة تهضر حبه ما عليه. قال درنا نوادر. لا لا والله ما على بالي خويا. قال درنا نوادر. non non. قال لك عمو، قال لك قلعناهم، قال لك كانوا جايين شابين عليك. الوهراني الوهراني. حمزة. نعم. قال لك اللي قلبه مليح ما تخافش عليه، الناس تحفرهم من تحت وربي من الفوق يعليه. الله يحفظك هذاك. بارك الله فيك. الله يحفظك خويا. بارك الله الحاج دودو. شكرا. هذاك الحاج دودو. الحاج دودو هذاك مول النية. مول اللي قلتها انت والمعنى اللي قلتها، هذاك مول النية اللي يكون داير نية في الدنيا هذيك. قال لك مول النية. حمزة كاين نية، كاين نية تاع الدنيا وكاين نية تاع البني آدم. قال لك مول النية في الدنيا ماشي بالبني آدم. الوهراني قال لك مول النية، قال لك مول النية حاجته مقضية، لا تبلعت عليه الصباح ربي يفرج عليه العشية. على ربي ان شاء الله يفرج على امه محمد ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ان شاء الله. هاي نبغوا الخير بعضنا. الله يعطيكم الخير. حمزة اسمح لي لك ما خسرت في هضرتي ولا حاجة. لا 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 والله انت زعيم والله خوتي وكاع. لا انت خويا اللي هضر. الله يعطيكم الخير ان شاء الله وتصبروا بخير والله يحفظكم ان شاء الله يا ربي. الله يحفظك. الله يعطيكم الخير ان شاء الله يا ربي. الله يخليك صواب. حمزة. وعليكم السلام. والله لا شفت حمزة طلع بغيت نطلع معاكم، زعما حمزة نتبعه بزاف الله يبارك الله يعمر هذا. لا مرحبا بصاحبي، مرحبا بك خويا. الله يحفظك. مرحبا بك. مرحبا بك. الله يسلمك الله يعزك. والله طلع عندي مرحبا بك، تحولت الغاية كاع. زعما الله يسلمك العزيز بارك الله فيك. زعما ما نعرفك هكا ما نعرفكش هكا بصح نتبعك بزاف والله يبارك. الله يسلمك. طلعنا في حمزة، طلعنا في حمزة، هذا ما عندنا، طلعنا فيه. حمزة خونا، حمزة خونا يطلع عندي الله مرحبا به فوق راسي. طلعنا فيه. يسلمك. كاش نهار حمزة وين رحت؟ فوق راسي وعينيا. الحمد لله الحمد لله. طلعنا فيه. حيرتني اللي جات هذاك. والله طلعت زعما انتم خوتي كاع بصح والله لا طلعت زعما باش نغير. السلام عليكم. الله يعزك العزيز والله الله يعزك سيدي علي. وعليكم السلام خويا. حمزة راك منور، ربي يحفظك ان شاء الله. الله يحفظك العزيز ابو. عندك الله يبارك. الله يعزك. لا والله الحمد لله يا ربي. ما كانش اللي يطيح لك ال moral، كان faux و vrai كاع. non والله والو خويا وديدي هضره والله والو خويا. انا من المدينة ما نعرفكش كاع بصح نتبع les lives تاعك الله يبارك. ندم عليها اقسم بالله ما ندير حاجة خويا ما نصبح نيتي وندم عليها، ما فاهمني كيفاه. حمزة صباح الخير خويا. العيب اللي انا من الحي والله signal. علاش signal؟ supprimer على بالك راه عندك دالي message خرج لي عندك دالي. اوه وقيل الدخان ذا وين شحال خرج لي عندك. السيد ريكمي، السيد ريكمي. طيب والله والفاميليا ونية وان شاء الله ربي يعطيك على حساب قلبك. الله يسلمك. طفي الدخان، طفي الدخان. الحاج الله يطول في عمرك وربي يحفظك. ايه ربي يحفظك. رانا معاك نبغوا نقصروا. الحاج خونا ولينا. والحاج حنا les anciens حنايا. والحاج البقعة انا ماكش البقعة. يا والله لا والله لا والله راني نجي البقعة، راني نجي بصح مانيش نهبط دايما. السخانة وهابط مانيش نداني نهبط خطرة في السعيدة. ميرسي محمد العزيز. امين. والله حمزة اللي باكي ذاك العام زدتو. انت ماكش تدور عامي، انت ماكش تدور في البقعة ماشي نشوفك. امين. حمزة مشطى لاسبانيا؟ واه لا الصيف مليح اسبانيا الصيف. حمزة والله انا قاعد نكشل هنا يا خويا، والله انا قاعد نكش غادي واحد يبدل الجو. رانا هادي اسبانيا والله مليحة حمزة، والله مليحة الحال خويا. والله غير عندي جان هنايا، عندي صحابي غادي مريح من المقطعين. حمزة حمزة قاعد نستناك حمزة، والله قاعد نستناك خويا ان شاء الله. حمزة حمزة رجالك خويا بك بالله خويا. الله يعزك اللي اوم، الله يعزك خويا. هادي تا les hommes وناس ملاح وان شاء الله ربي يفرج عليك بلا ما تحس كاع ان شاء الله. حمزة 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 ما راكمش تهضروا بالواحد. ربي يفرج عليك خويا ان شاء الله، ربي يفرج عليك خويا. الله يعزك امين ان شاء الله. دير وقتك خويا وتجي عندنا للشقه ان شاء الله. دير وقتك وتجي عندنا للشقه ان شاء الله. كيف الشقة خويا؟ بيتان دالي على بالك صاي راك يبلعونا الله دالي اقلع خامل. لا لا قلع الدخان دالي. قصدو كلش. شوف ال live حساس على بالك، قصة دخان يشوفوها على بالك. التيك توك حساس بزاف. انا بلوكاوالي غير كنت داير هكا ال live في l'auto ماكش عارف بلي ال volant تاني بلوكاوالي. او الدخان ممنوع. لا في ال volant، غير ال volant تاع l'auto بلوكاوه. ايه يديتيكتي كلش. واو. وحمزة اخي ماكش تخرج عندي، ماكش تخرج عندي. ساعة درت live بغيت نبعث لك ما خرجتي عندي. والله الحاج خطرت ال connexion. حمزة كاك داير خويا غاية؟ سلام خويا، لاباس الله يحفظك. الله يحفظك حمزة خويا، الله يسترك من العين. ادي لك دير عمرك كيما كان صاحبي. لا دير عمرك كيما كان خويا. لا شكون؟ ادي دوا راك عليا. راك مليح ادي، راك مليح دودو. والحمد لله، سوال عليك. ça va خويا لاباس، راك مليح؟ والحمد لله، سوال عليك. كمال الشلفاوي. كمال الشلفاوي شوية خاوتي. ايه وليد بلادي خاوتي، لا بغيتو ربي يحفظك. حمزة اخويا، هذاك العربي راه يجي غير يطل ويروح هو وراه. العربي والله العظيم ما عرفت كاع واش بيه، والله ما عرفت. الدرك direct. لا العربي راه في الخدمة، راه في العسكر يا حمزة، وفي العسكر دخلوا العسكر. والله ماني عارف. دخلوا العسكر. الله كبسوا خاوتي، كبسوا خاوتي، كبسوا في العسكر. كبسوا راح signal. العربي راه هنا. لا واحد شوية حيه. واحد جارو قال لي راه في ال caserne، واحد جارو طلع معايا قال لي في ال caserne. حمزة شكون العربي؟ شكون؟ العربي تاع عين مران. العربي تاعنا. العربي تاعنا تاع عين مران. حمزة اخويا. حمزة oui خويا. تما مارسي ça y est، quitté مارسي ça y est. طلع. Quitté والله éliminé. غادي عندك الصحة، ريحت حمزة، ريحت من ال clochards، ريحت خويا، ريحت. والله حمزة تبغي تبدل ولا حمزة؟ جيت de temps en temps حمزة، جيت de temps en temps. نروح normal، نروح عندي مازال صحابي كيما زعما صحابي نيشان، نروح نرقب عليهم. والله لا هما راهم جايين عندي وقيلا مش عارف وين هذا ال week-end ولا اللي موراه. حمزة وراك بلاصة في اسبانيا حمزة وين؟ سمعني. وراك بلاصة؟ عندي في مدريد. مليحة مدريد مليحة. حمزة غادي ندخل نخدم، غادي نخليك ال numéro تاعي في ال privé. غادي ندخل نخدم. السلام عليكم خوتي. الله يعزك، الله ينورك خوتي، الله ينوركم. حمزة ça y est كملت من la France. او شحال عندي تهنيت ولا تهنيت؟ اسبانيا تخرج عليك صاحبي، اسبانيا. واه حمزة كي اليوم تجي راهي خرجت عليك وجهك راه شباب. الله بربي راك منور. الله يسلمك. والله لا راك منور صاحبي، والله لا راك غاية. ان شاء الله بربي. الحمد لله. والله لا شوف، اقسم حمزة، اقسم بالله غير من القلب خويا، ان شاء الله ربي يديرك واقتك، ان شاء الله بربي يديرك واقتك وتهبط تشوفهم يمكن ان شاء الله بربي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله خويا. ان شاء الله بربي. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي يحنيني كريم ان شاء الله. ان شاء الله. شد غير شد في ربي بركة، شدها في ربي سبحانه. حمزة خويا الله يحفظك خويا. حسيني حمزة الله يعزك العز. والله ماني حاسس. حاسيني راك تلاقينا في Vieux-Port. جامبير والله ماني حاسس شكون ماكش داير. تلاقينا في Vieux-Port عندك سمو اللي كانوا دايرينها. دودو والله ماني حاسس صاحبي. شو تفضل تفضل. حمزة خويا شنو نقول لك، الله يحفظك خويا والله ينورك من العين، و dédicace ميك مولود فارس صاحبي. تحية رب ولاد فارس. الحمد لله، تحية رب ولاد فارس من الداخل للخارجه. صحيت الله غالي. هيا تهلا في رواكم خويا، راني نتبعك بزاف حمزة خويا. ميرسي والله ça fait grand plaisir كمال خويا وصاحبي ولد بلادي. تفضل تفضل. ربي يحفظك خويا. السلام عليكم خوتي، تهلاو في رواكم. صحيت كمال. والحمد لله، والله الحمد لله. سوال عليكم. شكون قاسمو؟ الحمد لله قاسمو. وين؟ ايه قاسمو، ايه ربي يحفظك انت خويا. قاسمونا السعادة. يا رب السعادة، و dédicace ليهم من الحداده للحداده. انا ماكش تجي نسقاو في كاستيليوم على ودي والله مانيش نهبط كاع البلاد، والله لا زلت عليا. ارواح خويا ارواح. ايه مضاري تهلاو فيا، مضاري والله مضاري تهلاو فيا فما في القهوة والله. لا مرحبا بك، ما تاخونا. ايه والله ما يخلوا لي، والله ما يخلوا. ايه والله ارواح خويا. ايه والله خير مسابق، والله ما يخلوا لي كاع نشرف والله. لا يسلمك. معليش خويا، غدوة ان شاء الله جوي 2:30 3 4 نسقاو فما في رهبة صاحبي. مرحبا بك. ايه نجي انا في روحي والله توحشتكم. نجي نكتب. ايه ارواح دير دار البلاد صاحبي، دير دار. ايه نجي. هيا خوتي تهلاو في رواحكم. وحمزة سيدو مزين الحالة. حمزة dédicace خويا هذيك من الشقة. dédicace. حمزة سيد مو مزين الحالة صاحبي. حاج دودو dédicace لك من الشقة. ايه تحيا رب تحيا رب الشقة ومحاكوك في الغيبية. الله يحفظك خويا، الله يحفظك خويا. الشقة ديال النازي. يا ماها ومولات كلها. حسبتني بركاك ما نعرف شي. ايه الله يرحم. سين طو الدعوة. ايه الغابة بلاصتي، يا الغابة بلاصتي. الصوناكم والطياره. ايه الشقة بلادي والغابه بلاصتي، الشقة بلادي والغابه بلاصتي. حمزة. والله لا زين التيك توك تاع خويا. الله يسلمك قاسم، الله يحفظك العزيز. والله لا les vidéos تاعك كاع نتفرج عليهم صاحبي، صاحبي تكذب كيف كاع. الله يسلمك العزيز وربي يشد منك ان شاء الله. اللهم امين، ربي يفرج علينا كاع صاحبي. ان شاء الله ربي يفرج عليك ان شاء الله، الله يهون الصعب ان شاء الله. ربي يهون ان شاء الله، ان شاء الله حمزة خويا. صباح بخير خاوتي، تهلاو في رواحكم. الله يحفظك العزيز الغالي، الله يحفظك. دودو غدوه ان شاء الله رواح خويا، غدوه روح البقعة. ايه جي جي رواح رواح نسقاو في كاستيليم 2:30 رواح صاحبي. ايه نجي والله لا توحشكم نجي. الزوج انا نكون فما قهوتي على الزوج نكون فما روح نسقاو في رحبه صاحبي. روح الحاج، روح عند قاسم ويتهلا فيك شمين وبربي. يتهلا فيا حمزة والله ما يخلوني. ارواح ارواح انت خونا حمزة. السلام عليكم. سلام صحة العربي. ça fait plaisir انا شي مولات البلاد. oui c'est normal قاسم، c'est normal. خير العربي مرحبا بك. الله يحفظك خويا. OK راكم جماعة شبيبة، حمزة حبيبنا وخونا. العربي العربي العربي. انا دخلت عاود ندخل عندك نتفرج ونروح حمزة الله غالب. ايه والله العربي كي راك توحشتك العربي. اه العربي راك مليحو. قلت لك تهضر بذيك الهضرة في ال live دودو على هاني نسمع فيك. والله لا زعما نقول له العسكر. وين الهضرة وين الهضرة؟ عندي انا استاذ العربي ولا خويا الحاج دودو يهضر. انا ما نطيح لا والو. ايش قلت لا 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 نيتك بالك نية الا هضرتها بنيتك بالك ما فيها خير. لا لا حمزة لا حمزة لا حمزة لا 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 واد الهضرة هضرتها دروك كان يسمع بيك سايف هاد ما يعرفش الحاج، هذوك اللسان ما يعرفهمش الحاج. لا مش الله غير هذا من وقت 92 93 شي يعرف طيبوه في 92 93. والله ما يعرفش تهضر هذا ما يعرفش. كي راكم دايرين؟ السلام خويا. اسمع الحاج راكم ملاح؟ حمزة كي راك داير حمزة؟ لاباس والله غايب واش راه يقول لي كبسونا خوتي شوية كبسونا. حمزة والعربي كاع ماكش تبان، العربي توحشناك العربي كاع ماكش تبان. قاسمو دودو دودو. انا ماشي كورتا وليدي عاونا وليدي يا. ايه ربي يحفظه، ربي يحفظه وربي يطول في عمره. امين ان شاء الله، امين. ربي يطول في عمره. حمزة راك مليح؟ امين والله غير امين يا رب. راسي دمو. والعربي كاع ماكش تبان العربي، راك كيما العربي. سيد وليد بالعريف، هذا وليد بالعريف وليد وليد. صباح حمزة. وليد هذا وليد دخلت تظل وليد وهدر معايا. يا وليد يا وليد توحشتك وليد. يا وليد وليد بالعريف توحشتك يا وليد. والله يا وليد والله يا من ذاك العام يا وليد. والله ذاك العام كي راكم دايرين؟ والله لا غير وليد مازال لاباس. هاو شو وليد ودي يا وليد كي راك؟ لاباس. ايه وليد ايه والله توحشتك يا وليد. حمزة اخويا بوجمعه بوجمعه راني باغي الجهة الاخرى قالها. يا بوجمعه بوجمعه كارثة. وليد هو جماعة تاعنا كي راهم الجماعة كي راهم دايرين تما. والله غاية الحمد لله يا ربي. واسمو مازال معاك موريشو كاع؟ سمو مريشي. مريشي مش يعيط لي كاع. السلام عليكم. اليوم ولا مش صار لهم مشكلة وقيلا مسكين. والله لا بصح مسكين. والله والله مسكين عندي بزاف ما هدرتش معاه وراح لي الواتساب تاعو انا parce que بدلت الواتساب. لا لا لا. السيدمو. والله ما اخويا. والله غير شتيك. راكم حمزة كي راك الله داير؟ يسلمك، لاباس صحة ياسين والله غير. والله غير شتيك في الله يا صاحبي العزيز. بابلو الله يعزك يا بابلو، ميرسي خويا. والله غير كيف كنت تلاقى les vidéos تاعك في التيك توك غير نفرح. الله يحفظك، الله يسترك خويا. انت بان بلي راجل زين، وجهك منور. الله يسلمك خويا العزيز، الله يبارك فيك ان شاء الله. والله عايش خويا العزيز وين؟ اسمه حمزة سيدمو، باينة باللي انسان sorry زين. خويا كيفاه؟ الله يسلمك، أنا في مدريد. الله يبارك خويا، انت مليحة الدعوة تما. لا والله الحمد لله، والله الحمد لله يا رب. ربي اللي كبير يشرب هذا الهرس. عندي شهر ملي كنت في برشلونة. ايه برشلونة فوق. العربي اللي بيريش تاعك راه داير الحالة. لك فايحه. دي ما كاش كملت. ما عندي حتى وعلا، ما عندي لا ما كان. هو تاوعك. تاوعي تقاسيمو. هو اللي حسيت تاوعي. هذو تاع خالد، هذو تاع وليدي، هذو تاع وليدي راهم دايرين حالة. والحاجة خالد راه صار على مكتبتي، على مكتبتي، ربي الزينون. دودو راني في الحانوت حاج، راني في الحانوت. يبارك فيك، الله يحفظك الزين. وين بلاصة وين؟ الله يبارك فيك صاحبي الزين. ان شاء الله، يلا يحفظك. اني حلفت البغنام. ان شاء الله. وليده البغنامه. حمزة. نعرفها، نعرفها بغنام. كاش مرة انت، كاش مرة انت. راني حلفت مانيش كاع مبلع. شغل رانا نهضروا كاع، رانا كاع نهضروا كل واحد. ايه رانا نهضروا كاع حمزة، شغل ما كاش اللي راح يفهم خو ضروك. يا خو دير الصف، دير الصف، دير الصف كي تهضر. كل واحد يرفع صبعه ويهضر. كل واحد بلاشين بلاشين. خلو سيدو، خلو سيد مو هو يهضر. هو زعيم العصابة. لا لا انتم خاوتي. انا والله واحد المدير ولا يطلع ويهبط، انا اقسم بالله ما درت حاجة. الله يا سيد مو كي راك تهبط فيهم قطع ربك. الله يحفظك خويا بابلو، خويا العزيز. والله وكيف احوالك ثما؟ كيف راك مزوج ما تزوج؟ والله والو خويا، حياني الدور وخلص. والو ما روح عندنا، روح عندنا. اسمع، روح لندن، حاجة ما تخصك. الله يحفظك العزيز، مليحة هذيك هي اوروبا. شوف تاكل تشرب ترقد. دينو ميرسي دينو. السلطان. والله لا هذيك هي. اما تخدمش نصرفوا عليك خويا. الله يسلمك، بارك الله فيك، الله يعزك خي. والله درت رامي كاش لهنايا في وسط بني عمي حتى يسلكها الله. اسمع واش داروا لك القضية تاعك؟ سمعت حكاية في تيك توك. يا ودي والله خليتها لهم كاع فرنسا، والله ما زلت دخلتها لك تبربيو. والله داروا quitte كاع على l'Europe كاع. واه يا هادي واعري كلاب، انا ما عنديش الزهر ماشي انا. اسمع عطية لك راه شباب. انت يا ودي راك تما، اهبط ل UK، UK ماهيش داخله مع l'Europe، من ال UK روح لايرلندا تجوعها. والله غير والله ماني عارف انا اللي كاشل هنا وخلاص. اضرب كارطه، ضرب كارطه ديك لدبلن. ارواح مليحة. مركز اللي بعد يطلع ربيح. شوف تاكل تشرب ويعطوك تخدم. والله ما ان شاء الله، ان شاء الله يكون خير ان شاء الله العزيز. ايه باش تريح ثما في اوروبا تضيع في وقتك بك يا اخي. اوروبا صاي، اوروبا راح كاع اللي راهم عايشين في قطر ودبي خير من اوروبا. ولا ما راه تسيق ما عند البرايجي هذاك اللي عرضك تاع اليوم. سطايفي هذاك انسان راجل. عندي contact معاك، نبغي ما درك لازمني نقعد لهنايا محتم عليا باش نقعد لهنا. هذه ثم اصبر في اسبانيا تقضي صالحه. اسبانيا خير من كل شيء، وندمت انا اللي ما قعدتش فيها في الاول. ولو كنت تزوج خويا تفري اموراتك بصح. ما نزوجش. السلام عليكم خوتي العزاز. لا زواج على بالي. عيالي حمزة واش راك خويا؟ لاباس خويا الحمد لله. خويا صحتك لاباس، راك مليح؟ الله يسلمك خويا الحمد لله يا ربي. الحمد لله، ربي معاك ان شاء الله، ربي يفرج ان شاء الله، ربي معنا ومعكم ان شاء الله، ربي مع الضيف ان شاء الله. الله يسترك خويا. شحال عندك غربه حمزة؟ انا يسمى نقول 5. معليش 14 سنة وصبرنا normal. العربية. واش راك كالي العربي؟ واش راك كالي؟ راك تشوف شوف كالي ولا حاجة اكثر طحني شوف. وليد افتح الكاميرا، وليد عربي افتح الكاميرا. سمعت باللي داروا القضية يا العربية. داروا القضية، سمعت داروا القضية تاع لا مسكين تاع الكلبة. ايش ولا هذه؟ دعايات دعايات هذيك دعايات. واش درت بها في الشرع؟ ربحها ربحها. انا حبيت بالزبط من عندي راهو بالتراضي. بغينا نضحكوا شوية والله لا بالتراضي. يا حبيتو لا راهو بالتراضي. وليد افتح الكاميرا، وليد افتح الكاميرا. مانيش وحدي يا صح. ساي خلي خلي تفتح. باك شحال عندي ما درتش live وعندي لازم يشوفك بابا حمزة يشوفك. ماهو صعيب صعيب التيك توك هذا صعيب بزاف. تولي مدمن. لا ماشي هذاك، انا راني قاعد بس صعيب مشاكل. كان مشاكل عاد ما تسمعش به. لا ماشي ربي تا مو يكرموك. والله كاع ما بغاو يكرموني. حمزة خويا انت راك انسان زين ويفرج عليك ربي ان شاء الله، ما تخلطش حبيبي. بارك الله فيك، الله يسلمك. والله تعيا وتفرج ان شاء الله خويا، انت انسان فاميليا وربي يعطيك على حساب قلبك حبيبي. ان شاء الله العزيز، ان شاء الله. الله يسلمك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راكم دايرينكم؟ لا لاباس الحمد لله. غاية الحمد لله يا ربي. واش حمزة يا خويا؟ لاباس خويا والله غاية عبد الله، الحمد لله. الحمد لله. اسمع الله ربي يبارك فيك حمزة. خلي لي الواتساب تاعي من بعد، خلي لي الواتساب تاعك من هنا. معليش بعدي والله نعيط لك، والله نعيط لك نقصر شوية. اروح والله لا عيط لي خويا، كاع مرحبا بك، كاع مرحبا بك. الله يسلمك ويسقسيك على مريش ان شاء الله يكون الخير. بحثوا لي والله ديك الخطرة حوست عليك، عيط لك محمد، ما عيطلكش محمد المهني. محمد خو الملاوي، محمد مهني مع ملاوي، ما عيطلكش قلت لهم ملاوي غير اليوم عيط، غير اليوم بعثوا عندك السيد اللي توفى راح دار له فيديو، والله بعثوا غير ساعة. دير اخر، دير واتساب وعيط لي. معليش ملي خلي لك بعد، خلي لك الواتساب هنا. والله غير ساعتك مع مسكين ملاوي بعثوا واحدهم. العربية وياسين هذاك من السيريس اللي كانوا تاعو ياسين حق يسموه فكرة. ياسين راه مليح، راه مليح، مليح مليح. اي الحمد لله. تعالى عندنا الفجرة. عين مركيرة دايرة. احنا صلينا وكملنا. احنا اذن عندي، اذن عندي. انا في الصحراء، اذن عندي يعني في الصحراء، الصحراء اذن روطان. راه عندي والله لا روطار بزاف. العلمي ربط ذوك كلاب، خلي الناس تصلي. قولي كلاب بزاف. دافعين كلاب هنا، دافعين. الصحراء لا غالب، الصحراء الكلب تاع الكلاب تاعهم كاع ماهوش كيما تاعنا، حاجة مش كيما تاعنا. لا حاجة مش كيما حمزة. السيد هذاك جابوه تاع الهرنفن مازال مسكين، مازال يا حاو مازال راهم يجروا عليه الجماعة وكاع. هذاك مرض ولا كيفاه حمزة؟ ما فهمتش. لا الطوموبيل مسكين على الفيسبا يخدم في البارح. الله يرحمه، ربي يرحمه ويوسع عليه ويصبر اهله ان شاء الله. ان شاء الله. والله عندك جماعة هنا في اوروبا. هذه هي الحاجة اللي تضر في الغربة كاع، هذه هي يا خويا. صعيبة صعيبة والله. بارطاجوا معنا بعد les vidéos، واللي يبغي يعاونهم ولا يبغي يواسيه كاين نوامر تاع التليفون، كاين CCP، كاين كلشي خويا، ما كاينش مشكل. ربي يخلصكم ان شاء الله. ان شاء الله يرحمه ويصبر ماليه برك. والله ما غادي نديو معنا والو من الدنيا. حاجة تاع خير هذه كاع شكرا هذه. الله يرحمه ويسعده مسكين. الله يرحمه ان شاء الله. ان شاء الله ربي يرحمه ويسعده. oui مسكين مات مسكين. من عندنا، من الهرابه، من الهرابه. واه السيد منين اللي مات حمزة؟ منين؟ من الهرنفه. سبحان الله مشان. إيه الله يرحمه ويسع عليه مسكين. الله يرحمه. الله يرحمه. روحوني روح العربي، روح سيدي انت ذاك العربي. صباح بخير خوتي، السلام عليكم. سيدي درك، سيدي العربي درك ولدي راهو مكلاب. لا لا نخبز لهم ونقهويهم هاك. راه نرقد، نرقد. الله يحفظكم كاع خوتكم كاع من خويا حمزة، الحمد لله اللي راك بخير خويا، والله راك في قلوبنا يا حمزة العزيز. ان شاء الله الله يحفظكم ان شاء الله. السلام عليكم. فرجها ربي، ربي يحفظك. تصبحوا على خير خوتي. لا لا انتم ما تنساش. السلام عليكم.